اعوذ بالله. اقول انتم عين وخير. ليش واقفين احنا؟ يلا يلا سكتنا. انا اول شخص يتكلم. جاوبني ابو نايف. جاوبني يا اخي. لبه. هل هي عاده كل جمعه نوقف كذا في احد ما في ولا لازم خاصم 10000 خاصم 10000 خاصم 10000 بالقيس. اعتبروني ابو نايف يا ريجي. خاصم 10000 ابو نايف طويل شوي يا اخي. بس لا ترد لا ترد بس دقيقه خليني صاحي يتكلم. يا ابو نايف يا مرحبا يا ابو يوسف يا الاستاذ اعلامي عظيم وشاعر متفرد وانا متاكد يا ابو نايف انك راجع باذن الله يا حبيبي يا حلو انت سويت اللي عليك والاسبوع هذا كان اسبوع صراحه ما قصرت فيه بس عادي قصرت في ابها ما قصرت فيه اي والله في معرض العطور انت ما قصرت تشم عطور هناك ما شاء الله تشم انت برا المعرض يا بايع يا شو الورد بين يديك يا شايل الورد بين يديك اسمع بما انك يا ابو نايف بمعرض العطور انا عندي لك بيتين بهديها لك يا ابو نايف اسلام ابو يوسف يا حبيبي يا هالوجه يقول صديقي من تلاقينا ولا وانا للحين سبيكر عمي إيه؟ صديقي اي سبيكر بالله ما اسمعك ترى من نوبي سبيكر الو اي عشان نعيش الدور الو حط لي الشاشه بالله يا بعض لا تعب يا من نوبي من نوبي رحله البحث عن التصاميم من نوبي يا من نوبي اعطاك سبيكر اعطاك اي الله يبيض وجهك ايوه رحله البحث عن ايش؟ التصاميم التصاميم لا يستاهل يقول صديقي من تلاقينا وانا للحين حط عليه اها اخبي عطرك الفتان في روحي مثل مركب نجاه لقلبي المسكين اللي شفت الليالي للحزن توحي ابخه وسط ذاكرتي واشمه لين يكفكف دمعتي ويعالج جروحي تحياتي يا ابو نايف والله تحياتي اللي مدمر حياتي ابو نايف ابو نايف اسمعني يا ابو نايف يا حبيبي يا الوجه يا ابو محمد الله انه يوفقك ويتم ابو نايف باذن الله انك راجع يا ابو نايف ابتسامتك كذا صح؟ ايه بس خليني اتكلم جاي سبيكر يا ابو نايف باذن الله انك راجع والله انك مبدع وان نجاحاتك باذن الله انا قدام اسمعني يا ابو نايف اسمع يا حبيبي يا اهل وجهي راح الخواضه يا ابو نايف كيف تهدي البال ما دا يوم دمع العين علم علينا الغافلين يبكي مذنب وانا يبكي عامن للعدا ليمين للرفع على القاسيين ينبتي مثل ابو نايف كعامل للعدا ليمين للرفع على القاسيين ابو نايف اطرق حجاجك والله انك راجع باذن واحد احد الله يطول عمرك صح عسانك يا ابو محمد يا حبيبي يا حلو وجهك يا راعي الخواضه ابو ابو نايف يا هلا يا ابو ساره ابو نايف انا كان عندي طلب بسيط هذا ابو نايف عليه ظروف هو عليه ظروف ذاك هذا ابو فاين الله يبيض وجهك الله لا يوفقك يا ابو نايف خلاص رد 90 يوم يدك الى مدة تفا ابو جابر اخي خلني اقول لك والله يا ابو نايف اني ودي انك قعدت من هنا بحكم طول خشم يمكن انك تشم من معرض طور انت هنا مكانك ولا جيت خالف الباب يا ابو نايف هو ربع خيره والله انا خيره يا الربع خيره تسمحوا لي بس اطبق حاجه بالربع لا لا اكمل انت امسك دور امسك دور يا لبيك يا تصدر يا محمد جابر تصدر قاعد يتكلم تفضلها على اشكالك ابو جابر ابو نايف سواق مع هلا ابو علي بو لا تفكر يا مرحبا بسرعه يذبب قلبك راجع ان شاء الله راجع ابو نايف يا حبيبي يا هالوجه انت باقي في ابها لا زجيت زجيت مو يقول زجيت الفيلم هو اسلم زد اصبر خالد ابو جابر يبغى يتكلم تكلم لا تكلم ابو نايف ابو نايف لا لبيك راجع ان شاء الله ابو جابر انت خلف جبال ابا ما هو بس خلف الباب نعم الله ييسر امرك ان شاء الله في مشروعك الجديد الله ييسر امورك ان شاء الله ابو نايف هلا كيف الاجواء عندك والله برد يا عيال تمام بطانيه مش البس تعال عبد المحسن غن خلاها حزينة ابشر والله
اضحك اضحك جدية. ايش تبغى اغني يا ابو نايف؟ كم ابو نايف يا حبيبي يا حلو وجهك على القاضي. وش يرد الايام؟ الفوق الدل حتى شيل هي على لحن حتى لو انها الفرقة تقتل يجي الليل الليل دموعي تنزل وضحك بلياك وجاية كتل جاية مثبت ابو نايف لبي يا عسيري اسمع اسمع اي والله هات سبيكر اسلم تكلم هو يغني هو انت تكلم هذا يغني نادر الو انورت سودة عاسير بطلعتك الله الله طيب يا الله يلا اسلم هذا يا عموني ابو نايف في طلب تكفى يا ابو نايف يا لبيك يا ابو يوسف يا لعب الروحي حبيبي يا ابو نايف بالله ابغى منك طلب ابغى بيتين اللي بها مردد صالح يقول صاحبي ابو يوسف القرمه اسنافي صافي والله انه طيب وراسه مردد مردد والله انه قرم وانه رجل وافي في خصاله كيف بحصه وكيف اعدد سلام اسمع يا ابو نايف انا ما قصر خاطري داروها يا لتدارونا اليتيم وبكت عيني من الدمع لا تانونا ما يسبك ليه ما يسبك يا عمني يا حبيبي بني الداعية اهتز ضلوع صدر العاشق الولان ودع فيها من صدق الحزن ما لا يناسيني فمن الله وعيون الموادع في يد الرحمن فمن الله يا أغلى من حصل ما بيني وبيني أبو نايف لبيك يا أبو جعفر اهداء لك بما أنك مسافر أسلم ما مرتاح قلب الليل ودعك حبيبي الخاطري ما اشوف دمعك ما مرتاح حبيبي الخاطري ما اشوف دمعك انا مسافر الليله لان ما بي حيل انا مسافر الليله لان ما بيدي حيله زمان ضيعني ما اريد يضيعك زمان ضيعني ما اريد يضيعك عيش بدنيتك شلك بالهموم أني تعودت على دمعات كل يوم عيش بدنيتك شلك بالهموم أني تعودت على دمعات كل يوم وأنا مسافر الليلة لأن ما بيدي حيلة أنا مسافر الليلة لأن ما بيدي حيلة زمان ضيعني ما ريدا يضيعك زمان